السلام عليكم، عدنا بعد غياب طويل. كنتمنى انكم تكونوا على خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال ماما، دي ساندويتش اللي هما صحيين، سورتو انهم صحيين اقتصاديين، ووصفه سهله وسريعه، ما كتحتاج زعما شي حاجه. كنحتاجو فيها الخضره كيف ما كتشوفوا، الخضره اللي متوفره عندكم في الدار. لافونتاج ديال هاد الوصفه هذه هو انكم كتاكلوا فيها الخضره، سورتو بالنسبه للناس اللي عندهم الوليدات وما كياكلوش ليهم الخضره. يعني هاد الوصفه هذه مزيانه، كتدخلوا ليهم الخضره اللي بغيتو. انا شخصيا ما كنتش كناكل الكورجيت من غير انها سوتي وكليتها في هاد لي ساندويتش. دونك كنحتاجوا الفلفله كيف ما شفتوا، البصله، لي شامبينيون حيت كانوا متوفرين عندي، الكورجيت وخيزو كنقطعوا بديك الطريقه اللي بحال كتقشروه. بالنسبه لهذا القياسات راه كديروا القياس ديالكم، عينكم ميزانكم نتوما شحال بغيتوا. دونك هنايا من بعد ما حضرت الخضرات ديالي غادي ندوز باش نشرمل معكم. انا هنايا استعملت صدر ديال الدجاج اللي ديجا درت فيه. دابا غادي ندوزو العطريه ديال الدجاج، درت فيها الثومه اولا صدر ديال الدجاج، الثومه، البزار الابيض، السكنجبير، القزبر يابس. ماما كدير فيه حتى الربيع، غير انا ما كانش متوفر عندي. زدت عليهم هنايا الزعتر مطحون، عصير ديال الحامضه، زدت عليه حتى الصوجه الا ما كانتش متوفره ماشي مشكل، وزدت عليهم واحد المعلقه صغيره ديال الموطارد. وعندي انا حتى واحد العطريه اللي كتعجبني صراحه، كنديرها دابا تقريبا في كل شيء، اللي هي توابل ديال الاسكارغوت كتلقاوهم في المحلات التجاريه بحال المرجان وهذا. حتى هذه لما كانت وفره راه ماشي اشكال. كنخلطوا هادشي مزيان، وديك الساعات ندوزو للطريقه ديال الطياب. غادي نحتاجو مقله. انا عندي هنايا مقله ديال الطين، ممكن تستعملوا مقله عاديه ماشي مشكل. درت شويه زيت البلديه، صافي كتحطوا الخضره ديالكم. انا ما كنديرش فيه حتى قطره ديال الماء، غير هو اهم حاجه ديروه على عافيه مهيله باش هذيك الخضره والدجاج كيطلق الماء ديالو هو وكيطيب في داكشي. وكيف ما شفتوا معايا انا الخضره ما درت فيها لا عطريه لا والو، يعني غير هذاك الماء اللي كتطلق ليا كنبقى نهزو مره مره وكنحطو فوق الخضره من الفوق. سينو راه كتخليوها بلا ما ديروها، راه داكشي كيبقى راكم عارفين ديجا المذاقات كتطلقوا بيناتهم، والخضره غير بحال هكا غير بوحديتها راه كتجي زعما بنينه. غادي نخلي انا كيف ما قلت لكم غادي نغطيه بالغطاء ديال الطاجين ونخليه سورتو على عافيه مهيله. بالنسبه للمقله عادي راه ما تاخذش لكم وقت بزاف ديال الطيب. شفتوا شحال الماء ديال التلقليه هنايا؟ غادي نخليه حتى يطيب مزيان وينشف من الماء ديالو. هانتوما كيف ما شفتوا معايا راه داز الوقت وراه طابت الخضره مزيان وداك الدجاج وكل شيء ونشف من الماء. هنايا انا دزت صايبت الخبز ديال الشاورما كيف ما كتشوفوا معايا كيجي من فوق، وصفه ناجحه. الا بغيتوها قولوها لي في التعاليق ان شاء الله نديرها لكم. صايبت حتى واحد لاصوص اللي قريبه لصوص الجيريان، درت فيها بصله مشلضه، درت لا مايونيز، قزبر يابس، درت شويه ديال البزار. غادي نزيد عليه الموطارد ونزيد هذوك التوابل اللي قلت لكم، بيرسياد. قول لي تاكدنا انهم كيعجبوك. هنايا عندي الحار، ودرت حتى عصير ديال الحامضه، راه زدت عليهم التحميره. و... وهنايا ما كانش مصور التحميره، داك المقطع فين درت التحميره والعصير ديال الحامضه. المهم هنايا الخبز راكم شفتوا كيفاش جاني، راه دايره فيه حتى دقيق ديال الزرع كيجي هائل ورطب وزوين، كتحكمي فيه كيف ما بغيتي. هنايا اول حاجه راه درت ساندويتش لولدي. هو ما كياكلش ليه الخضره كامله، ولكن بهذه الطريقه هذه راه كلاها. يعني حيت ما كيحسوش بدوك المذاقات ديال الخضره اولا ما كيردوش البال الخضره اللي كاينه. وكيف ما قلت لكم هذا من ناحية انه اقتصادي، زيد عليها انه سهل دغيا يتوجد، وعاد انه صحي. بالنسبه لي ساندويتش ديالنا راه درت فيهم لاصوص كيف ما كتشوفوا معايا. درت فروماج ساندويتش ديال الشيدار، وكتحطي ديك الساعات الخضره ديالك. كيسمعني ولدي كنعاود. تا هو كيوصف لكم ان هاد لي ساندويتش شحال كانوا بنان، لاي درجه كانوا بنان. وهادو هما لي ساندويتش ديالي كيف ما كتشوفوا، اقتصاديين صحيين.
تقدروا نتوما تستغناو على ديك لاصوص. انا راه حتى هادو راه درت فيه القمح، ولا بغيتوني نشارك معكم الوصفه نشاركها بكل فرح. شفتوا هادو راه غينفعوا ان شاء الله حتى في رمضان. لا يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه. ونقول لكم شكرا على المتابعه. اذا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تابوناو وتشاركوها مع الاصدقاء. شكرا، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.